سي حمزة، مرحبا بك. الله يحفظك السي مهداوي، بارك الله فيك. اش كيقول لك مول الفوقية؟ اللي تيقول لك مول الفوقية؟ لا، تيقول مول الفوقية ولا حمزة الخالدي، بارك عليك حمزة الخالدي، الدكتور راه مزيان. الدكتور فايش كيقول؟ هذاك الله يغفر لينا، ولا حنا صايمين دابا، اش بغيتي عندنا اخويا؟ لا، تفكرت هذاك التعبير كيقول. خليه، ما تقول ما كيعجبنيش. مول القفطان. ما كيعجبنيش اللي قالوا، انا لا اجعله في حل. يلا سير. مالو معاك بعدا؟ ما انا بعدا ما ماليش معاه، هو اللي مالو مع الدين ومع الاسلام ومع دين المغاربة. كان سي جلال شي كبير بزاف. الحمد لله، الحمد لله. عندك شي اخبار عليه السي الفايد؟ ما بقايش كتشوف؟ ما عرفتش اخي، ما عرفتش، انا ما عرفتش. حنا ما كنشخصنوش الحوار، حنا كيكون حوار كذا. الفايد رجل له مكانته وله زعما، وتندعيو مع ربي سبحانه وتعالى يهديه ويتوب عليه، صافي هادشي اللي كاين. يهديه يهديه ويتوب عليه. الله يهديه تيديه. ايوا ما يتكلمش شي في التخصصات اللي ما يعرفلاش. حتى هو زعما عنده تبارك الله، راه ماشي زعما عنده في العشوب وداك الشيء مزيان. في الدين ما يهضرش. ايوا انت تقدر تهضر في الدين. علاش ما نهضرش انا في الدين؟ الحاجة اللي ما تفهمهاش تهضر فيها. الحاجة اللي ما نفهمش كنقول ما كنفهمش. ايوا صافي مزيان، ولكن الا واش ما نهضرش مرة ولا نهضر على شوية؟ هضر على قدر اللي عندك. على اللي عندك. المؤونة على قدر انا كنهضر على اللي قدي. انا لست متخصص. هو واش كيقول؟ كيهضر اكثر من حجمه. ايوا كيقول لك مغاربة لبس قدك يواتيك. لا.